يا إخوان المسلمين المقيمين في فلسطين، ويا أخواتي والأمهات المقيمات في فلسطين، يا إخواني الشهداء والجرح، أيها الإخوة والأمهات والأخوات، استمعوا، إن أجسادنا بعيدة منكم، ولكن قلوبنا وعقولنا قريبة جدا منكم. أنتم أبناء الأنبياء والصحابة، ونحن مستعدون لقبول الموت لحمايتكم، ولكننا عاجزون عن الوصول إليكم. ونحن نقول لحكامنا المسلمين والذين أرادوا الذهاب إلى هناك من أجل الجهاد أن يرسلوا إلى هناك، ونسأل الله أن ينصر إخواننا ويجعل في قلوب حكام المسلمين أن يرسلوا إليهم الجيوش والجنود والسلاح. اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في كل مكان، وخاصة في فلسطين، واهزم اليهود ومن أعانهم في كل مكان وخاصة في فلسطين. آمين ثم آمين يا رب العالمين. وننتظر في هذه الزمان لصالح الدين ثاني الذي سيفتح بيت المقدس إن شاء الله تعالى.